عندي 250 غرام تاع المارغرين مع ثلاث حبات بيض كاملين، قرصة تاع الملح، ندير كاس قل ربع تاع سكر glacé، ندير كاس كامل تاع بسكوي اللي يكون معمر، يكون الذوق تاعه يكون شباب باش الكاطو تاعنا يجينا شباب، كاس كامل تاع الكوكاو اللي كنت حمرته وطحنته رقيق، ندير هنايا la vanille، ندير نص كاس تاع الزيت ووحده كاملة تاع خميره كيميائية، sachet كامل تاع خميره كيميائية، وندير نص كاس تاع المايزينا. غادي كاع هذو المقادير نديهم يتضربوا في الخلاط. شوفوا الخليط تاعنا كي ولا ضعف الحجم تاعه، غادي نحطوه في قصعه ولا في اناء. وهنايا غادي نجيب الفرينة، وكل فرينه تشرب ولا ما تشربش. انا عندي هنا يعني نحطها تدريجيا، دوك نوريكم كيفاش ديروا باش تعرفوا العجينة. ça y est، هنايا غادي نتستي العجينة تاعي، نخلطها غير بالاصابع، نتستيها باليد الاخرى، بالاصابع الاخرين تاع اليد الاخرى. كي نلقوها ناشفة يا ça y est، هذاك الوقت ça y est، نحبسوا الفرينة، والعجينه تاعنا غادي نلموها طرية، ما نلموها.